خد يا عم الدب كله اتغذى. لا يا عيني، مال الاسد شبه الكلب الجربان كده ليه يا جدعان؟ هو عايز ياكل ويتغذى، وعندنا كمان الدب، بس الدب ممكن ياكل لحوم زي الاسد يا جدعان، صح ولا انا غلطان؟ اللي معايا يحب اللايك. خد يا عم الدب كله اتغذى. لا طب والسمك؟ طب ما هو ممكن الاسد ياكل السمك يا جدعان، صح ولا انا شيك؟ ربنا يستر، اكيد الفرخ مش هتاكلها ولا المعزه. اللي معايا يعمل اشتراك يا جماعه، ناكل الاسوده. يا لهوي كمان. طب الدوره ده الدوره ده ولا اوكي ده دوره ولا علف ندير المعزه كل يا معوزه يلا اتغذى. انا خلصت. خد طيب الحسبة، انا نايم اي حاجه. يبقى كده اللي عملته غلط يا جماعه، لازم نمشي بقى بشكل دقيق. خليني بس محرص، هاكل اللحمه للاسد، مش هديها لحد تاني. خد يا عم، شكلك تفس انت كمان. ماشي. اكل السمك مستحيل يا جدعان ياخد للمعزه ولا للفرخه، فاكيد هتروح للدب. يلا كل يا معلم واتغذى. ممتاز بقى، سعيد ومزقطط. ده كان الاول مفرهد يا جماعه. اوكي هندي ده بقى للفرخه، ما ده انا شاكك فيه فرخه. اوكي والتاني العشب. ايوه روح.